يكفي يوم الرعب الشرقية حتى يعرفون من حضر. عفريت حلب ورعد بن دير الزور، انا على ابوكم على هالمنظر. اخت الرعد بن دير الزور على عير الحضر، رعد بن دير الزور وعفريت حلب بحضر. اي بالله يا خوات القحبة، خصومي لو كثر حكيهم يبقى فعلي. يا فرح حلب يتحداك، ماخذ لهاي الجولة يعني رعب الشرقية راح يظلك وراك. انا ما التفت للوراء ابد، الميدان يعرف خطاك. ابتعد عفريت حلب، رعب الشرقية قد اتاك. تختبر صبري، ترى الصبر وياي مو زين، يعني مو مجاني، واعرف ارد الصاع صاعين لو زاد التحدي معاي. اني خصومي ظلت بس بالحكي واني المجد يكفيني. يرعد بن دير الزورة النحشرة واخواني بطل زماني. على شرفك قاعد خذ مني هالقافية وتعلم، ما كل من رفع صوته صار راعي حسم، والهيبة بالفعل تبقى والكلام يذوب مثل الحلم. رعب الشرقية نياك اخت الرعد واخت عفريت، سجل يا قلم، اتاكم النصر ارفعوا العلم. اني صياد ورعد بن دور الزور وعفريت حلب وطيور السماي، اتو خواتكم شنو هاي؟ لا اضربنك ضربة ابو عداي، عفريت حلب فرخ ما يقدر علي. بالربط هي القصة والحكاي، رعد بن دور الزور اجا على مرماي. اني بطل القصة والمملكة، رعد بن دير الزور ناچو اخته بعركي، عفريت حلب بالماي مثل السمكة، واني الصياد بسنارتي امسكي. يبقى الله يا خوات القحبة، كان هنا رعب الشرقيين ما ينقدر، تاج راسكم علي بن ابي طالب والكرار حيدر، نازل عليكم بالكسرات ودقات الصبر، وطيس امهاتكم بدر. انا على ابوكم يا ابو الفرخ نادر، تارس بكسس خواتكم عير سبايدر، واخلي طيس امهاتكم الشوندر. رعد بن دور الزور داس الحما وغادر، وواقف مثل الجبل ما هزني طعن الغدر، والى هنا تنتهي كسرة قادر.